السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبائي التلاميذ، مرحبا بكم في قناتكم مدرسة النجاح. اليوم إن شاء الله غنشوفوا درس المتطابقات الهامة. هذا الدرس هذا كيهم السلك الإعدادي. إذا نبداو بالمتطابقة الهامة رقم 1، لكن قبل ذلك نرجو الاشتراك في القناة وكذلك مشاركته مع العائلة والأصدقاء، جزاكم الله خيرا. إذا نبداو بالمتطابقة الهامة رقم 1. عندنا فيها أ زائد ب الكل أس 2. هذه كتسمى المتطابقة الهامة رقم 1 اللي كتساوي أ أس 2 زائد 2 مضروبة في أ مضروبة في ب زائد ب أس 2. واضح؟ إذا بالنسبة للرمز ديال الضرب تقدروا يعني تكتبوه، تقدروا كاع ما تكتبوه، تقدروا ديروا غير النقطة. هذه تكتب كذلك على الشكل التالي: أ أس 2 زائد 2 أ نقطة 2 نقطة أ نقطة ب زائد ب أس 2. أو كتكتبوه على الشكل هذا الشكل الثالث اللي هو أ أس 2 زائد 2 أ ب زائد ب أس 2. إذا بالنسبة لهذه المتطابقة الهامة كتساوي أ أس 2 يعني المربع ديال أ زائد 2 مضروبة في أ مضروبة في ب زائد ب أس 2. إذا بالنسبة لهذا الرمز هذا ديال الضرب تقدروا ديروا الضرب ولا ديروا نقطة ولا ما ديروا والو، راه بثلاثة بهم صحاح. واضح؟ إذا نمروا يعني للمثال بالنسبة لهذا المتطابقة الهامة رقم 1. عندنا إكس زائد 3 الكل أس 2. هنايا عندنا إكس كتلعب الدور ديالها أ، وعندنا 3 كتلعب الدور ديالها بي. واضح؟ إذا غنطبق القاعدة وغنخدم هذا الإكزومبل هذا اللي هو إكس أس 2 زائد 2، هاد 2 ديال القاعدة مضروبة في إكس مضروبة في 3 زائد 3 أس 2. هاهي قاعدة أ أس 2 عندنا هي إكس أس 2. بالنسبة للمثال عندنا 2 في إكس في 3 زائد 3 أس 2 كتساوي إكس أس 2 زائد عندنا هنا 2 مضروبة في 3 كتعطينا 6 في إكس تعطينا 6 إكس زائد هنا عندنا 3 مربع يعني 3 في 3 جوج المرات اللي هي 9. واضح؟ إذا هنايا ما يمكنليش نبسط حيت عندنا هنا درجة 2 وهنا درجة 1 وهنا درجة 0، إذا ما يمكنش نجمعو. واضح؟ نتمنى يكون واضح لكم. إذا نمروا للمتطابقة الهامة رقم 2. عندنا أ ناقص ب الكل أس 2. هذه كتسمى متطابقة الهامة رقم 2 اللي هي أ كتساوي أ أس 2 ناقص 2 مضروبة في أ مضروبة في ب زائد ب أس 2. غتقولوا لي بحال بحال لكن كاين غير اختلاف الوحيد اللي كاين هنايا عندنا إشارة سالبة. واضح؟ هنا عندنا موجب هنا عندنا سالب موجب. واضح؟ بالنسبة للإشارات هنا عندنا ناقص وهنا عندنا زائد. واضح؟ إذا كتساوي اللي هي أ أس 2 ناقص 2 أ ب زائد ب أس 2. ماشي كتساويو انما بحال يعني سواء كتبتو هادي سواء كتبتو هادي راه بجوجهم صحاح. واضح؟ ولا ديروا نقطه نديرها لكم هنايا اللي هي ا اس 2 ناقص 2 نقطه ا نقطه ب زائد ب اس 2. نتمنى يكون واضح لكم. هنايا بالنسبه للرمز غير الاعاده نعاود لكم، سواء غديروا الرمز سواء ما غديروا حتى رمز ما غديروا لا نقطه لا والو، سواء غديروا نقطه 2 نقطة أ نقطة ب. واضح؟ إذا نمروا للمثال رقم 2 بالنسبة للمتطابقة الهامة رقم 2. عندنا إكس ناقص 2 الكل أس 2. هنا عندنا إكس كتلعب الدور ديالها أ وعندنا بي كتلعب الدور ديالها 2 بالنسبة لهذا المثال هذا. إذا عندنا إكس أس 2 ناقص 2 مضروبة في إكس في 2 زائد 2 أس 2. هاد 2 هادي ديال القاعدة وهاد جوج هادي كتلعب الدور ديال هاد جوج اللي هي بي. واضح؟ إذا كتساوي إكس أس 2 ناقص 2 مضروبة في 2 4 في إكس تعطينا ناقص 4 إكس
زائد 4. هذه جوج في جوج. اذا هنا كيف ديجا قلت لكم بالنسبه للمثال الاول عندنا درجه، جوج درجه، واحد درجه، صفر. اذا ما يمكنليش نجمع. واضح؟ اذا هنايا بالنسبه للمتطابقه الهامه رقم 3 عندنا ا اس 2 ناقص ب اس 2 كتساوي ا ناقص ب عامل ل ا زائد ب. هذه الا عاودتو نشرتوها غتلقاو هذه. غنشرها معكم باش تشوفوا بلي لا نشرنا هذه غنلقاو هذه. واضح؟ يعني ا في ا غتعطينا ا اس 2. عندنا ا مضروبه في ب زائد ا ب ناقص، هنا عندنا ب فوا ا، عندنا ب فوا ا ناقص ب يعني غتعطينا ا ب ناقص ب اس 2. واضح؟ اذا هنا شنو غندير بالنسبه لهنا عندنا ا ب اذا عددان متقابلان كتساوي ا اس 2 ناقص ب اس 2. واضح؟ اذا بالنسبه للمثال رقم 3 بالنسبه للمتطابقه الهامه رقم 3 عندنا اكس اس 2 ناقص 2 الكل اس 2 اللي هي اكس ناقص 2 عامل لاكس زائد 2. نتمنى يكون واضح لكم. اذا كذلك الا نشرنا هذه غنلقاو اكس اس 2 ناقص 2 على كل اس 2. اذا احبائي التلاميذ هكا كان هذا الفيديو ديال اليوم. نتمنى من الله تعالى تكونوا استفدتوا معايا. دام لكم العلم والخير والبركه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.